Hallo alle zusammen, wie geht's euch? Heute werden wir über einige Konjugationen, die sehr wichtig in der Reihenfolge von der Erzählung der Ereignisse sind, sprechen. Und sie sind auch sehr hilfreich, um einen Text zu schreiben. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة هنتكلم عن روابط بين الجمل مهمة جدا عشان تسلسل الكلام، وده لما نكون بنحكي مثلا أحداث زي أحداث اليوم بتاعنا. مهمة كمان جدا عشان كتابة نص مترابط، فبدل ما نكتب جمل جنب بعض في روابط تقدر تخليه وحدة متماسكة على بعضها. Seid ihr bereit? Lasst uns anfangen. Nummer 1. Zuerst. Zuerst. أول كلمة نتكلم عنها هي بمعنى أولا. Zuerst. Wir stellen dieses Wort im Anfang eines Satzes, um anzubahnen, dass wir lange Geschichte erzählen werden oder viele Ereignisse, die verbunden sind, erzählen werden. يعني احنا بنحط الكلمة دي في بداية الجملة علشان نشير ان احنا هنحكي قصة طويلة او هنحكي شوية احداث كتير مرتبطة ببعضها. يعني zuerst او اولا بتتحط دايما في بداية الجملة، ودايما بتكون اول جملة في كلامنا. Zum Beispiel على سبيل المثال wenn wir über unser Alltag erzählen، لما بنيجي نتكلم عن الألتاج بتاعنا werden wir am Anfang sagen ich bin heute um 9 Uhr aufgestanden. بنقول في الأول خالص ده أنا النهاردة صحيت الساعة 9. Statt das vorherige Satz werden wir mit diesem Wort anfangen. بدل الجملة دي ممكن نقول Zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. أولا استيقظت النهاردة الساعة 9 الصبح. يبقى بدل ما قلنا أنا النهاردة صحيت الساعة 9 قلنا أول حاجة أنا صحيت الساعة 9. وده معناه إننا لسه هنتكلم وهنكمل شرح لباقي اليوم، وناخد بالنا إن الرابط ده بياخد مكانة لوحده في الجملة. يعني إيه مكانة لوحدها في الجملة؟ يعني لما جه في الأول جبنا الفعل بعديها على طول، هو غات الإرست Stille وبعديه جه الفعل على طول. يبقى zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. Nummer 2. zweitens. تاني رابط هو بمعنى ثانيا. zweitens يعني بعد ما قلنا أولا حصل شيء نقول ثانيا ونذكر بعدها الحدث التاني بالترتيب. طيب تعالوا نشوف. احنا في الأول قلنا zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. zweitens habe ich frühstückt. يبقى ثبتنا الجملة الأولى زي ما هي. أولا استيقظت الساعة 9، ثم كملنا عليها zweitens habe ich frühstückt. ثانيا تناولت طعام الإفطار. Zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. zweitens habe ich frühstückt. وبرضو بتيجي دايما في الأول وبعدها الفعل على طول. يبقى الكلمتين بيجوا في أول الجملة، مينفعش نجيبهم في نص الجملة. طيب Nummer 3 رقم 3 dann. Nummer 3 dann. تالت رابط هو بمعنى ثم. dann. بعد ما قلنا أولا وبعدين الحدث الأول وقلنا ثانيا، خلاص هنكمل بقى فنقول ثم. تعالوا نشوف كده. Zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. Zweitens habe ich gefrühstückt. Dann habe ich mein Zimmer aufgeräumt. Dann habe ich mein Zimmer aufgeräumt.
aufgeräumt. يبقى الجملة الأولى أهي، قلنا أولا أنا أنا صحيت الساعة 9. ثانيا تناولت طعام الإفطار. zweitens habe ich gefrühstückt. بعدين قلنا ثم رتبت غرفتي. dann habe ich mein Zimmer aufgeräumt. ونفس الفكرة هي دايما بتيجي في الأول وبتيجي رقم 1 في الجملة وبعدها الفعل على طول. يبقى قلنا dann habe هو الفعل هنا، dann habe ich على طول. نمرة 4 رقم 4 danach. الرابط الرابع هو بعد ذلك أو برضو بمعنى ثم danach، وممكن نبدل بينه وبين الرابط التالت، يعني dann ودانach عادي ممكن نجيب ده قبل ده أو ده بعد ده. فقلنا zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. Zweitens habe ich gefrühstückt. Dann habe ich mein Zimmer aufgeräumt. Danach habe ich mich geduscht. الجملة الأولى قلنا أولا أنا صحيت الساعة 9. ثانيا zweitens تناولت طعام الإفطار. ثالثا dann رتبت غرفتي. بعدين danach habe ich mich geduscht، وبعد ذلك قمت بالاستحمام. يبقى الترتيب ماشي تمام. اتفقنا ان لازم اول حاجة هي اولا بعدين ثانيا، وبعد كده ممكن نعكس ما بين dann ودانach عادي. نمرة 5 رقم 5 außerdem. الرابط الخامس بالإضافة إلى. Zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. Zweitens habe ich gefrühstückt. Dann habe ich mein Zimmer aufgeräumt. Danach habe ich mich geduscht. Außerdem habe ich Romy angerufen. هنا مشينا نفس الترتيب تمام. أنا صحيت، أنا فطرت، أنا روقت الأوضة، أنا استحميت. außerdem habe ich Romy angerufen. فبيقول بقى ايه، وبالإضافة لكل اللي فات ده أنا عملت كل ده الصبح، كمان اتصلت برومي. außerdem habe ich Romy angerufen. وكمان هنا außerdem برضو دايما بتيجي في الأول. هنا بقى في ملحوظة مهمة جدا، وهي ان الرابط الثالث والرابع والخامس danach und außerdem ممكن نكررهم كذا مرة أثناء الكتابة أو الكلام، وبس مش بشكل متتالي. بمعنى احنا ممكن نذكر أكتر من مرة كلمة لو أحداث كتير قوي نبقى نقول danach بس يعني بالتبادل مش ورا بعض، يعني مقولش dan أو danach أو außerdem. لا، احنا نبتدي ان احنا نكررهم بس مش ورا بعض على طول. ودلوقتي جينا الرقم 6 نمرة 6 schließlich. الرابط السادس بمعنى أخيرا أو آخر حاجة، يعني لما أجي أذكر آخر حدث ببتدي أقوله. فقلت zuerst bin ich heute um 9 Uhr aufgestanden. Zweitens habe ich gefrühstückt. Dann habe ich mein Zimmer aufgeräumt. Danach habe ich mich geduscht. Außerdem habe ich Romy angerufen. Schließlich bin ich in die Arbeit gegangen. يبقى قال زي ما هو ماشي تمام، فطر وصحي فطر وبعد كده روق اوضته وبعد كده استحمى وبعد كده كلم رومي. اخر حاجة هو وصل عندها ان هو راح الشغل. خلاص هو بيحكي اخر حدث بالنسبة له، انا بقى رحت الشغل بعد كل ده. الرابط ده هو الوحيد اللي ممكن يجي في نص الجملة، وهو بالشكل الآتي:
Zum Beispiel, ich bin schließlich in die Arbeit gegangen. لقد ذهبت أخيرا إلى العمل، أو لقد ذهبت إلى العمل أخيرا. ولكن لما بتيجي بالشكل ده في نص الجملة بتبقى أكتر ليها معنى إن حاجة حد استناها كتير وما صدق إنها خلاص جت أو حصلت أخيرا. عشان كده برضو في السرد لازم تيجي في أول الجملة عشان تدي معنى إن آخر حاجة حصلت هي إني رحت الشغل. يبقى دلوقتي طلعنا بشوية قواعد عامة، وهي إنهم أولا كلهم بيجوا في الأول الجملة، لازم يجوا في أول الجملة. كلهم بياخدوا مكان في الجملة بمعنى إن الفعل بيجي بعدهم على طول، وبكده نكون كونا نص متماسك. فبدل ما كان هيبقى كالآتي: Ich bin heute um 9 Uhr aufgestanden. Ich habe gefrühstückt. Ich habe meine Zimmer aufgeräumt. Ich habe mich geduscht. Ich habe Rumi angerufen. Ich bin in die Arbeit gegangen. يعني أنا صحيت الساعة 9، أنا تناولت الفطور، أنا نظفت غرفتي، أنا استحممت، أنا اتصلت برومي، أنا ذهبت إلى العمل. خليناه بشكل متماسك خالص. وهو إن هو في zuerst، zweitens، danach، außerdem. أولا، عملت، ثانيا، ثالثا، ورابعا. هي كمعنى ثم وبعد ذلك وكده، ولكن بالنسبة للمستمع أو بالنسبة للقارئ للتكست فالكلام متماسك، فهي فعلا بالنسبة له أولا وثانيا وثالثا ورابعا وهكذا. Und jetzt sind wir ganz am Ende. Ich hoffe, dass alles verstehbar und klar war. Und wenn ihr Fragen habt, schreibt uns auf die Kommentare. Und vergesst nicht auch, uns zu abonnieren, um euch alles neu anzuschauen. دلوقتي وصلنا لنهاية حلقتنا، أتمنى كل شيء يكون واضح ومفهوم. ولو في أي أسئلة اكتبوها لنا في التعليقات، ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. تشوس.